نحمده ونسلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. أعزتي الكرام، لقد خلق الله الكون وما فيها بأمره، وهو خالق كل شيء، هو الحي القيوم عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم، هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات وما في الأرض. الله وحيد في ذاته وصفاته لا شريك له، وليس له صاحبة ولا ولد. قل هو الله أحد، هو الذي جعل النهار مبصرا لكسب القوت والمعاش، وجعل الليل مظلما للسكونة والاستراحة، وهو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا، وزين السماء الدنيا بمصابيح أي بالنجوم اللامعة، وهو الذي رفع السماء بغير عمد وبسط الأرض على ماء الجمد، ونصب الجبال الشامخة وأنزل الماء من السحاب أخرج به من الثمرات رزقا لنا. خلق الله الإنسان من طين وأحسن تخليقه، ومن عليه بالسمع والبصر وباللسان والشفتين، وتفضل علينا بيدين يبطش بهما والرجلين يمشي بهما، ولكن لم يخلق الإنسان عبثا، بل خلق لعبادته وشكره. قال تعالى: ما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فيا عجبا كيف يجحد العبد خالقه ويعصيه بعد مشاهدة الأدلة التي تدل على عظمة الصنع. هذا ورق توت طعمه واحد، تأكله الدود فيخرج منه الحرير، وتأكل الشاة والبقرة فتخرج منه اللبن، وتأكل الصبي فيخرج منه المسك. هذا خلق الله، هذا خلق الله، فأروني ماذا خلق الذين من دونه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.